بنات جهة ال tiroir هذا كانوا فيه des épices، ديتهم بلاكار الاخر حتى نشري les boîtes، après je vais ranger bien comme il faut. هنا كاين كمون، هادي la levure، je vais acheter des boîtes. وهادي زرعت الكتان مرحيه هذا هنايا. وهذا واش اسمو البنات معايا، زعفران حر، عندي شوية هنايا، des fois je l'utilise pour les masques شوية هكا ولا pour la bouffe. انا bien nettoyer، نحط فيه الحمى هادية، نيتوايت هنايا، حطيت جافيل voilà وخليته شوية واحد 10 minutes، après j'ai nettoyé ال carrelage هذا. هذا البنات pour le gaz، pour الحيوط، pour كلش بنات، efficace. ودرت les crêpes البنات، les crêpes comme hier، ال crêpes la même chose كيما البارح البنات، بصح هنايا خليتهم تقريبا واحد نص ساعة، خلطتو ورحت عند صاحبتي كيما هكا، شربت قهوة معاها، دنيا سلام سلام كل. après جيت باش نزيد نطيبو معاكم. En fait البارح درت عبالك ما خدمت شوية، كلاوه، وعيطت انا لولادي الاخرين عند باباهم، قلت لهم ارواحوا ديو، قالوا لك على اليوم نجيو نديو، donc خليت لهم شوية في الفريغو. كي جيت نوض لقيتهم كلاوه، قلت معليش بصحتهم، je vais refaire encore، c'est vite fait البنات. شوف، واحد تاع فرينه، كيلة تاع فرينه كيما نقولوا، كاس تاع فرينه، زوز كيسان تاع la semoule fine، après une cuillère، une petite cuillère تاع la levure boulangère، une petite cuillère تاع le sel et 3 verres et demi تاع الماء، وتخلطوا كلش في بعضاه. Une fois يتخلط كلش في بعضاه، vous prenez une cuillère تاع la soupe تاع ال vinaigre هذا تاع la salade، après تزيدو تضربوه شوية برك وتخليوه يخمر واحد 10 minutes ولا quart d'heure ولا نص ساعة ولا 20 minutes، après طيبوه tout simplement، facile، يعني اللي ما يعرفش يعني يدير ال crêpes، la recette هذه facile، اي واحد يقدر ينجح فيها البنات. البنات حنايا بكري كيف كنا نديروه، كنا نديرو ب la semoule ونبقاو نعجنو فيه، après نزيدو في الماء ونحرحروه بيدينا هكا وكلش، فهمتوا. La recette هذه البنات عجبتني parce qu'elle est facile، surtout البنات débutantes يحبوا يتعلموا la cuisine وكلش. ها جبت اسهل بغرير، وزيد ان شاء الله نجيب لكم des recettes ساهلين على هادي ماتانك. Enfin انا البغرير j'ai pas trouvé une recette plus facile que ça، ما كانش. شوف تبارك الله، شوف البنات كيف طالع، شوف. البنات انا غسلت شعري وجيت نشوف لقيت quelques شعرات بيض ما قسمش، donc اني زدت درت شوية هكا حنة برك، وزدت يعني طليت هكا شعري، كي طليتهم ما كانوا شوية، c'est tout، puisque درت شوية un peu plus حنة عقبتو على شعري كامل، donc مازلت ما درتش الماسك. انا ما بقيتش بها الحنة تانك، بقيت بها شوية بقى واحد الساعة هكا، donc كاينين شعرات ما قسمش، كي ما قسمش c'est facile، c'est vite fait، حنة، un peu d'eau بشوية، tout de suite، de toute façon بال cuillère تحركو tout simplement. Bon la douche اليوم نخلطها البنات parce que خمرت vraiment. Juste histoire de نهبط الخميره اللي كي طلعت c'est tout، نفشها شويه. خليتها خمرت بزاف. شريو البنات الخميره هذيك تاع الكسكس. Un peu tout quoi. توانسة، خاوتي توانسة، ليبيين، سوريين. سوريين j'ai pas fréquenté بزاف، يعني نهضر معاكم ça mais jamais fréquenté تهم بزاف باش نطيب الماكلة تاعهم ولا حاجة. La sirène والدخله الشابه، comment tu vas ma chérie؟ Ça va؟ Vous faites des recettes sur YouTube؟ Nawel, oui. C'est pas vraiment mon domaine, mais je fais des fois. البنات انا ندير que des recettes faciles والناس كيما نقولوا لي ما عندهاش دراهم، يعني بحوايج خفاف هكا. حبيبه درتي الموتيكس ديال الشهر ولا؟ انا درت الحنه البنات، ودرت كيما درت هذيك النهار البنات، درت le gel تاع les grains de lin تاع زراعة الكتان، ودرت فيها بيضة كيما ديك النهار كيغاتين. واش نقول لك، minoxidil ça marche pas البنات، ça marche pas. سمعتي يا سيران حبيبه؟ هذا ça marche trop bien. هذا نقول لكم هذا يرطب لكم الشعر، نقول لكمش يعني تقولوا مدايرين كيراتين. جربوه البنات، ديروا une fois par semaine وديروا ال brushing تاعكم ولا les plaques وتشوفوا. هذه يعني مجربات. وانايا اني la sirène اني لقيت الدواء هذاك اللي كنت نحوس عليه. Dites-moi comment je peux monter en live. Mais tu peux ma chérie, viens en privé. Attends. Ah, 190 personnes, tu peux pas. Il faut un cas. ما سافرتيش la sirène؟ والله ما رحت بلاصة ma chérie. كلش غلا الدنيا كلش laisse tomber avec واش صاير الكل. ام فدوى سلام حبيبه، comment tu vas؟ الحنة حبيبه ça sèche les cheveux، بصح تغدي الشعر تاعك، تغديهولك بصح يعني تحرش. بصح j'ai trouvé la solution ma chérie. ها قلت لكم la solution c'est ça، ديروا le gel تاع زراعة الكتان وتحطوا صفار البيض، le jaune d'œuf et تاع le gel تاع le lin، grain de lin. Coquillage merci beaucoup. ضربه ضربه يا البنات، كيراتين روعه ما نقولكمش كيفاه. وزيدوا نتوما après ديروا les plaques تاعكم tout simplement. شوفوا البنات حرير شعركم هك، يعني هادو حوايج مجربين البنات، اللي ما نجربوش ما نعرفوش ما نقدرش نقول لكم. بصح راني لقيت الدواء، والله نسيت عليه، الدواء تاع لي هذاك اللي شعرهم طايحين الناس كيما انا. Merci beaucoup. مرض ولا حاجة ولا حوايج بزاف هكا، والله ما عرفت وين حطيتو البنات، je me rappelle pas. انا مازالت ما شريتش بصح نجرب. كي تعود شعرها يطيح بزاف و faites une cure، ديروش 3 mois c'est tout، نتوما ديرو 6 mois ولا 9 mois ça marche. انا درتو 6 mois البنات وبدت لي شعر تاعي. وهذاك الدواء تلقاوه sur YouTube، وهذاك الدواء البنات عطاهولي الطبيب après m'a fait les analyses وحوايج كيما هاك بزاف et tout ça، وعطاهولي et ça marche trop bien. هو سبراي تشريوه ديروه في الشعر هذاك تاعكم، وكاين des gélules تشربوهم تاع الداخل quoi، parce que خاصكم تداويو الداخل وتداويو البرا، parce que كون تداويو juste البرا c'est tout c'est pas bon، الداخل تاعك. او محطوط في la chaîne تاعي. كي حابة ندير هذيك تاع handicapé سهلة ولا صعيبة؟ حبيبتي شوفي باش ديري تاع handicapé حبيبه، il faut تكوني vraiment malade، ما تقدريش يعني t'as envie هيك ديريها، يديروها لك من المستحيل حبيبه. خاصك تدخلي السبيطار vraiment plusieurs fois، خاصك des scanners، des radios، des professeurs يشوفوا ال dossier تاعك، فهمتي؟ وباش يقبلوا لك، ما يقبلوش comme ça, c'est tout. Par exemple انا نقول لكم انايا مريض، انا دخلت plusieurs fois سبيطات المهابيل ويعني شافوني quoi, 2 mois بينضروا فيها. يعني روزا merci beaucoup. ولدي malgré مريض عليا انا مسكين، وال dossier تاعو ما قبلوهش، قبلوا له 30% c'est tout وما يخلصوش. واللي قادر يخدم c'est mieux البنات، قادر يخدم اخدمو c'est mieux la santé، و même temps تديو la retraite تاعكم مليحة وكلشي، parce que ما عندهاش دير لك 900 اورو، ما دير لك والو حبيبه. اني déjà انايا le loyer هنايا عندي 700 اورو وما عنديش يعني ولادي صغار باش يخلصوا معايا الدولة ولا حاجة، تشوفوا. C'est pour ça اني نجي نترزق من هنايا وكلش، parce que ما نقدرش، ça fait rien du tout. Rien que la mutuelle اللي نخلصها 68 اورو، يعني ما يبقى والو. يديو l'assurance تاع، يديو التليفون، واش يديو la mutuelle، الانترنت، et ça y est, c'est parti. Après كي يجيوني des factures تاع التريسيتي نحصل فيهم، انا عندي facture جاتني اني حاصله فيها، ما لقيتش كيفاه ندير باش نخلص هذيك la facture. انا قاعدة نخمم الايامات هذيا مع اليوتيوب si je veux pas rajouter un autre truc. حندير شخشوخه البنات، حندير شخشوخه نولي نبيع فيها les magasins ونفتل بالكوكس، نولي ندير فيه les magasins تاعك باش نجيب un billet plus ينفعني. شو مازلت مريضه هاك شوية البنات، مازلت ما رتحتش bien، ماني نشوف كي نصحيت وديك ça va نولي ندير، parce que ورا العام الاول درت شخشوخه البنات، درت شخشوخه بزاف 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 البنات، وليت نبيع فيها في les magasins. ونعطي لكم la recette تاع الشخشوخه ساهله البنات. Alors ديروا شخشوخه، ديروا الغرايف هكا بيعوها في les magasins، تفاهموا معاهم، ديروا المسمن، افتلوا البركوكس، راني نعطي لكم la recette تاع البركوكس، اللي تعرف دير الكاطو دير الكاطو، اللي تعرف تخيط تخيط وتحط هنا في la chaîne tout ça. انايا كاع اللي عندها la chaîne tout ça تاع يوتيوب ولا merci beaucoup عندها la cuisine ولا n'importe، انا نبارطاجي لكم في اليوتيوب gratuit، mais je demande pas l'argent. بداو برك خدموا البنات، بداو يخدموا c'est tout، ونعاونوا بعضنا في ال partage ونعاونوا بعضنا في كل شيء tout ça. Et pourquoi pas، علاه خاص دراهم c'est tout، non نعاونوا بعضنا. ان شاء الله، oui ان شاء الله يتولى عندك. حبيت نعمل واحد ال projet البنات بصح ما نهضرش عليه دركا. عمرك ان شاء الله la recette رايف، la recette الغير دوك نحطها لكم في اليوتيوب البنات، كاينه déjà في اليوتيوب وانا عاودتها اليوم، دوك نحط لكم la vidéo ديالي. هدايا الغرايف تاع الفنيانين خلاص كيما انا المبتدئين. غرايف يعطيك الصحة يا نبيل فاحنا merci beaucoup فرح، c'est très gentil. ماشي je suis de Paris, je te suis depuis très longtemps. ميما ناس باري ودخلة الشابة زهرة يطب يوتيوب c'est pas pseudo quoi, c'est la même chose مكة ديما. فرح ميرسي عمري، merci merci فرح، ربي يعيشك ان شاء الله، ربي يخلف عليك ان شاء الله جنة واخره. بعدك في الفيس ما رديتيش قوس، انا مازلت ما شفتش والله ما شفت. البارح رقدت ومن بعد كي نوض قلت اليوم ندير une beauté لعمري، نتهلا في شعري ونتهلا في la peau تاعي. Et même temps حبيت ندير الغرايف لولادي هذوك الهبابان هذوك باش يجيو يديروها، parce que البارح درت لهادو وخليت الاخرين ما كفانيش، كلاوهم بصحتهم. تحب وحده، تحبوا ديروا وحده كبيرة ديروا كيما تفرغوا كيما هكا. انا ما نعرفش الكبار ب la louche، ما نعرفش، خاصني مقلة صغيرة. انا ديما قدرت البنات، هذه نطيب فيها الخبز هكا كسرة كلش، ندير فيها شخشوخه، ندير فيها حوايج بزاف، بصح الغرايف هكا ما قدرتلهاش. بكري كنا نطيبو في الطاجين تاع الطين هذاك فوق الطابونه، وكانت تجي مليحة. بكري كانوا يديروا الصابون، يديروا المح تاع العظمة، يمسحوا به الطاجين تاع الطين هذاك. المقله هذه ما تمسحها بوالو comme ça. Après البنات انا واش ندير، نجيب الزبدة ونجيب كان درتها déjà البارح قدام البنات، وكاينين اللي ما يعرفوش، معليش نعلمهم. ونشوف البنات كيفاه ندير. هذا صغير، تشوفوني البنات صاي كملت. شوفوا vite fait البنات، نطفي دوك الغاز، ندور لكم هكا باش تشوفوني. Donc البنات شوفوا، je prends juste un peu de beurre، نخليه هنايا ونهز هكا بشوية، خذ يدي نضيفها. هاي كيف البنات، نجيب هيك شوية beurre هكا ونقليه كامل على الكريب تاعي، ونزيد نهز واحدة اخرى هكا. هكا على بالكم هذه درتها كبيرة البنات، نحطها هيك وحده فوق وحده هيك، نزيد نهز هذه، نزيد نهز شوية تاع زبدة هكا ونحطها، نزيد هذيك تاعك هديه.